بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله راح نبداو بمجموعة من الدروس على الموتور اسينكرون. يعني نهضروا فيه على سي كوا لو موتور اسينكرون، لا ديفينيسيون تاعو واش دير وشنو، واش يدير لو موتور اسينكرون، لا فونكسيون دو موتور اسينكرون، لو كريتير دو شوا دو موتور اسينكرون، اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا، لو غليسمون بيان سور، لو بيلون دو بويسونس. إن شاء الله نبداو بالموتور، نبداو بجينيراليتي سور الموتور اسينكرون مع لو برانسيب دو فونكسيونمون في الدرس الاول تاعنا هذا. لو موتور اسينكرون اللي هو هذا هو وشنو لو موتور اسينكرون. لو موتور اسينكرون سي اون ماشين كي مارش اون التيرناتيف، يعني اون كورو التيرناتيف، هذه وحده. دوزيامون لو موتور اسينكرون هذا نلقاوه مونوفازي ونلقاوه اون تريفازي، يعني il existe moteur asynchrone en monophasé comme il existe un moteur asynchrone en triphasé. ويعني نلقاو افيك دي بويسونس اللي يلحق دو كالكو كيلووات حتى الميجا كيلووات. لو موتور اسينكرون سي تري لارجومون اوتيليزي دون لاندستري. لا فونكسيون تاعو واش سي de transformer l'énergie électrique en énergie mécanique. L'énergie électrique يمدوها لهم منا يسموها la puissance absorbée، يمدوا له une puissance dans la plaque carbone لهنايا، ناليمونتيو الموتور تاعنا، يمد لنا une énergie mécanique. هذه الانرجي ميكانيك يمد لنا une vitesse de rotation. هذه la vitesse de rotation اللي نلقاوها في la plaque signalétique، يسموها la vitesse de rotation du moteur. هذيك la vitesse اللي نلقاوها في la plaque signalétique c'est la vitesse de rotation du moteur، يعني du rotor. c'est pas la vitesse de rotation تاع الشونتورنون، خاطي شوطون. عندنا يمد لنا ثاني في الروتور يمد لنا لو كوبل اوتيل، لو كوبل نيوتن فوا المتر، ويمد لنا اون بويسونس اوتيل. هذه لا بويسونس اوتيل تلقى لا بويسونس ابسوربي نقصوا لها لي بيرت، هم يخرجوا لي بيرت. اون فوا اون اليمونت لو موتور اسينكرون كاين دي بيرت يروحوا دون لي فيجول ولي بيرت فار ولي بيرت ستاتوريك، يروحوا هذو لي بيرت ومن بعد يمد لنا اون بويسونس اوتيل اللي نخدموا بها في الموتور اسينكرون. نسحقوا بزاف الموتور اسينكرون هذا في الاندستري. نروحوا للبرانسيب دو فونكسيونمون تاعو لو موتور اسينكرون. دوك كيف فهمنا واش الموتور اسينكرون، نروحوا نشوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون تاعو كيفاه يمشي. لو موتور اسينكرون عندنا 3 بوبين، واحده زوج ثلاثه، ديكالي شاكون اونتر او دو 120 دوغري. هكذا من كونستركتور هكذا عندك 3 بوبين مديكالين دو 120 دوغري، وحده على الاخرى 120 دوغري. ناليمونتيوها نمدوا لها لاليمونطاسيون تاعها. نقراو لهنايا في 3 بوبين فيكسي سور ان سيركوي مانيتيك ابولي ستاتور. هاهم لكم راهم 3 بوبين، هادو هما ستاتور تاعنا. سون اليمونتي بار ان ريزون دو طونسيون تريفازي. هاهم لكم راهم باينه بلي نمدوا لهم اون طونسيون تريفازي. هنايا ها شاك بوبين عطوا لها اون اليمونطاسيون تريفازي. عندنا سي 3 بوبين étant déphasées chacune de 120 degrés, elles produisent au travers des bobinages statoriques un champ magnétique tournant s'exerçant sur un cylindre en aluminium appelé rotor. بون قال لك هذو الثلاث بوبين نمدوا لهم ان ريزو تريفازي، وهما بالدور تاعهم راح يكريو لنا واحد الشون مانيتيك تورنو اللي راح يدور لنا الروتور، والروتور هذا يدور في السونس تاع الشون مانيتيك تورنو. هذا هو البرانسيب. نجيبوا 3 بوبين نديكالوهم 220 دوغري شاكون بارابور الاخرين، ومن بعد نمدوا لهم ان ريزو تريفازي، وهذو لي بوبين راح يكريو لنا وحدهم ان شون مانيتيك تورنو في لي كاركتيرستيك تاع البوبين. كي تمد لها ان كورو الكتريك راح تكري لك ان شون مانيتيك تورنو. هذاك الشون مانيتيك تورنو راح يدور لنا واحد السيلندر هنا. هذا السيلندر هذا هو الروتور. هذا الروتور هذا ما كاين حتى كونتاكت فيزيك بينه وبين ستاتور، يعني الشون مانيتيك هذاك راح يدور هذاك الروتور في لوسونس تاع الشون مانيتيك. بون واش قال لك هنا؟ قال لك لو روتور se met alors à tourner dans le même sens que le chantournon mais à une vitesse légèrement plus faible, d'où le terme asynchrone. فوالا لا فيتاس اللي يدور بها الروتور تكون شويه اقل من لا فيتاس اللي يدور بها الشونتورنون. وهنايا نجبدوا الاسم تاع الموتور اسينكرون. انا شخصيا في صناعي غاز بوزاو لي واحد لا كيسيون، قالوا لي وعلاه يسموه موتور اسينكرون. قلت لهم انا يسموه موتور اسينكرون باسكو il existe une vitesse، باسكو كاين une différence de vitesse avec entre le chantournon et le rotor. يعني اذا كانت لا فيتاس دو شونتورنون avec la vitesse du rotor le même، alors le moteur ما راهوش اسينكرون. الموتور سي سينكرون، كيف
مادام لا فيتاس دو شونتورنون لا فيتاس دو روتور قل من لا فيتاس دو شونتورنون، الور جا لو تيرم اسينكرون، يعني il existe une. فوالا هذا هو الدرس تاع اليوم. هضرنا على جينيراليتي يعني كيما نقولوا باختصار على لو موتور اسينكرون واش يدير وشنو هو موتور اسينكرون وبرينسيپ دو فونكسيونمون تاعو. سي ساهل ما فيه حتى حاجه. ان شاء الله نتلاقاو في الدرس الثاني ان شاء الله، راح نهضروا فيه على لو جوا دو كوبلاج دو موتور اسينكرون. من هذاك الوقت ان شاء الله ماذا بكم اذا عجبتكم الفيديو تبارطاجيوه مع اصحابكم، واذا عندكم دي كومونتير ولا عندكم انتقادات ولا خليهم لي اسفل الفيديو. ما تنساوش تابونيو في لاشين تاعي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.